السلام عليكم. أنا في السي تاع دويرة، كوارث وصعيب. Bricolage وصاي، bricolage وصاي، bric. مازالت خدمة كبيرة كبيرة كبيرة. بحال راه retard هذا الجبل normalement ما كاشو. Voilà en face 23 bricolage و ça y est. شغل يخدم béton imprimé ومن بعد يعاود يكسر جوز l'installation تاع الماء ومن بعد يعاود يخدم béton imprimé. Déjà تراب هادي normalement كاينه طريق هكذا، normalement كاينه طريق من تحت هكذا تكمل من ال côté تاع ال primaire تطلع هكذا تجوز على 23 هاي ديك 22 وتطلع لهيه normalement 10 وتجوز من لهيه 7 8 9. ما كان والو. هاي ديك شوف ها مازالو جبل ال côté تاع 7 8 9. ربي يكون معاكم parce que كاين واحد les vagabonds ساكنين فوقكم، ربي يكون معاكم. والله غير قلبي وجعني، انا قلت بالك avancé عندي واحد شهرين ما دخلتش لل site. Voilà وما درنا والو. Voilà هاوليك الجبل، هاوليك ال primaire، هاي شوفوا الحالة كيفاش راهي خلوطه وصاي. وجعني قلبي على بالكم، الحالة راهي retard بالبزاف. Déjà بلا ما نقول لكم انا راكم تشوفوا بعينيكم واش راه صار. هاي هاوليك الجبل هذاك اللي عند 54 و 55 راه غير يزيد يكبر. دوكا راهم يدخلوا في الغاز، راهم يجوزوا في l'installation تاع الغاز، كسروا كاع وين ال béton imprimé هذاك، راهم باش يدخلوا tuyau ات في الدخلة تاع les bâtiments بعد اللي فيناوهم وكامل كسروا كاع، كسروا كامل ال béton imprimé. Déjà ني صورت فيديو دوكا كسروا ال béton imprimé باش يجوزوا l'installation تاع الغاز. باش لا راه يبان ولا دوك نهبط لتحت في الدخلة تاع les bâtiments. هاي ليك راكم تشوفوا déjà الجبل. Déjà دوكا باش تشوفوا شحال عالي الجبل هذا، نعاود نطلع وين كنت وتشوفوا واش من niveau راني مع ال bâtiment. Voilà راني au niveau du quatrième étage. تما الجبل تاع التراب هذا راه هاولي راني مع ال niveau تاع quatrième étage. Voilà خالوطه وصاي. عملي كيف كيف هنا تاني كسروا ما على باليش باش كل واحد يجي entrepreneur تاع الماء يكسر يجوز ويخليها هكذاك، يزيد يجي تاع الغاز يكسر يخليها هكذاك، رايحة هكذاك رايحة لي يكسر. هم هنا كسروا ما على باليش باش يجوزوا. تاع خدم وعاود هاي باش كسروا ما على باليش باش يجوزوا. هاي بعد اللي فينا وال béton imprimé هام لك شو كسروها ورقموها وخلاوها هكذاك وراها. ما فهمتش انا شغل ما يقدروش يخدموا ال tuyau هذا. ما على باليش تاع واش، ما باليش تاع واش ال tuyau هذا déjà رقيق، هذا مش كيس تاع الغاز. الغاز ما جاب لي ربي يجي خشين عليه. شغل ما يقدروش يخدموا كلش ضربه واحدة ويبدا يفيني، لازم يخدم ويكسر. معليش كيكسر automatiquement يروح. Voilà bricolage و ça y est. هي ثانية مكسرو. شغل عاودو هرسو الحالة كاع، بعد لي عاودو بعد لي فينا وبعد لي كملو وبعد لي خدمو عاودو هرسو الحالة كامل. هاي voilà هنا تاني ما على باليش راهم يجوزو. Voilà شكرا. والله c'est mal بعد لي t'avancer الحالة وتقول c'est bon راح ندو ديارنا راح نسكنو، تعاود تجي تشوف. على بالك وجعني قلبي، عندي شهرين ما دخلتش لل site هذا، عاود وليت اليوم والله غير voilà نعاود نطلع منه parce que السيدة وصلنا فيها من الفوق. هادي عند normalement هاي ليك 22. شوف هنايا مازال ما توشاوهاش même pas. كاين جماعة تاع ال 7 وال 8 وال 9، عندكم un grand problème تاع حاشاكم les égouts تاع الفوضوي هادوك. même الفوضوي problème، ماشي غير les égouts تاعهم، même هما un grand problème. خدامين كاين بصح ما درنا والو. بحال راهي bricolage، بحال راه bricolage، انا راه bricolage. دوك نشوف السيدة نتبحر لي سيدي يدخل معايا ومن بعد والله غير يوجع قلبك. شوف les installations يخدم béton imprimé ومن بعد يعاود يكسر، يعاود يخدم ال côté. يعني صورته في فيديو من بعد نحطو لكم. ال 7 ال 8 ال 9 عندكم منظر طبيعي خلاب، عندكم واحد ال lac قدامكم. ان شاء الله يتريقل ال problème هذاك، وان شاء الله يرحلوا الفوضوي parce que شغل des vagabonds. انا في مثل في ال lac هذيك جاو حبوا يداوسو، بداو بالحجار، بداو بوسمو. ربي يكون معاكم وصاي. السيد اللي كان معايا toujours خدم وعاود، toujours خدم وعاود. déjà دوكا هام ليك جوزو tuyau كيف كيف كسروا باش جوزو tuyau. voilà هاذيك كسروها كاع، هاذيك باش تشوف béton imprimé مخدوم، هاذيك كسرت الحالة. voilà باش تشوفوا ال qualité تاع les travaux، راه vraiment c'est mal، كارثة وصاي. الواد هذاك ما داروا فيه والو. en plus de ça كاين grand problème، الناس كاع دايرة في بالها بلي في la route principale problème، في la route principale يكملوا تيوات صاي. كان un grand problème من وين يبدا ال site تاعنا les villas اللي الفوق، parce que الماء تاع les villas هذاك هو اللي راهو يهبط، هذاك ما كان ni installation ni والو. تما انت كي تفيني لي داخل ال site وتخلي la source تاع الماء منين جاي، ما درنا والو. انت دير لي الكودرون بعد يولي حاشاكم les égouts يمشي لي فوق goudron، parce que الماء راه جاي من les villas من الفوق. juste دوكا هم يردموا فيه بالتراب، mais ماشي حل التراب هذاك راه شارب، راه عنده عوام وعوام. والله c'est malheureux واش راني نشوف انا هنايا. والله الحالة راه غير زيد dégrada. voilà ال béton imprimé هنايا، هنا الشامق به. voilà هنايا كان طريق واسعة لاباس بها، شوف زادوا واحد المتر وعشرين زادوا ضيقوها، دوكا impossible تاع تكاري les deux côtés. كان كاين stationnement هنا لاباس به، هاد المتر علاش زادوها؟ شوف تروطوار قديم وتروطوار جديد، علاش زادوها؟ والله غير تحبس من مخك. هاي لك شوف متر، شوف كاين واحد 1 mètre 20 ولا 1 mètre 50 نقصوها من طريق، ما على باليش علاش داروها. هاي لك كان طريق واسعة لاباس بها، تستاسيوني على les deux côtés، شغل tellement كاين l'espace بزاف في ال site وزيدو يضيقوا فيها، علاش ما نعرف. والله غير يوجع قلبك. كاين بلايص وين تقمت الحالة وكاين بلايص وين تهردت، surtout تاع الجماعة تاع ال 7 ال 8 ال 9 هادو غير جروا على رواحكم ولا شوفوا مع الجمعيات تجري عليكم ولا، parce que vraiment ما كاش كيفاش، ما نقدرش نوصف لك. تما حتى تجي هنايا كاين بركة حاشاكم تاع les égouts، les égouts تاع الفوضى ويسير بكم عند الباب تاع ال bâtiment. راني صورت فيديو وصورت même اللي كانوا يتيريو علينا بالحجر، انا فيلميهم يتيريو بالحجر من الفوق والاخر. تما ما تقدرش تكاري طوموبيلتك، ما تقدرش ال minimum، ما تقدرش تفتح الطاقة تاعك تخاف يكسروها لك، ما تقدرش تكاري طوموبيلتك تخاف يكسروها لك. ومن بعد هذوك يزيدوا يكبروا شوية، تعرف تولي سرقات تولي les agressions. هي normalement ما نديزيسبيريكمش هكذا، ما بصح الله غالب، كي تكون كاينه حاجة لازم نهضروها باش يتريكلا problème dès le début. voilà هاوليك الواد السيد اللي كان معايا ما على باليش ما با راح. هاوليك الواد مازال ما داروا فيه والو، خالوطه وصاي. دوك نخرجوا عند 54 اللي فيه. tuyau تاع الماء مجوزين هو قدام tuyau تاع les égouts حاشاكم. déjà دوكا tuyau تاع الماء راه غاطس في les égouts حاشاكم تما، وكان tuyau فيه كاش fuite ولا c'est bon تولي تشرب في les regards. تيوات اللي دخلوا les regards finition ما كان والو. ان شاء الله يفينيهم قبل ما يردموهم. نحب يطلع هذا خير وخير اجوتي. 59 57 راهي مليحة 57، بصح ال côté تاع ال F4 هذا راهم بداو يبريكوليو فيه، كان حابس. هذيك شوف دوك نوريكم tuyau تاع الماء وراه جاي. بارطاجيو ولا حبيتو في les groupes الاخرين باش الناس تشوف. شوف هاوليك شو tuyau تاع الماء وراه. هاوليك الجبل اللي عند 54 و 55. voilà جبل من 54 و 55، ومن ال côté الفوقاني هذيك الطريق اللي كنا نحكيو عليها. voilà اللي عند ال primaire. شو ال primaire جور فيه حفره، تما ال primaire دوكا طيح حتى يهبط لهم كاع تراب. شو هاوليك الجبل هادي اللي طلع على 23 22 تخرج لل 10 الفوق وتروح. هاوليك مازالها جبل، هاوليك déjà شوف فوق les classes هاوليك جبل تاع تراب. السيد كان معايا ما باش راه يعيط لي، ما حبيتش نريبوندي عليه parce que ندير live. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحالة في الدخلة راهي تمشي، راهي bien. لكن قلت لكم كاين ال problème هذاك تاع الواد اللي يجي من les villas من الفوق هذاك. normalement l'installation، normalement التيوات يديروهم من الفوق ويجيو هابطين، ماشي من ال site تاعنا ويخرجوا من تحت، parce que ال problème les grands problèmes كامل راهم من الجهة الفوقانية. voilà مازال هكذا. شوف ال côté هذا. نشوفوا مور 55 56 57 58 نكوبيو من بعد نعاود ندير live، parce que السيد اللي كان معايا ما باش وراه. شكون اللي راه يدير invitation تاع live autorisé؟ حكيم، خالد، اياد، عبدو، عطيفو، كل واحد يسمع. شكون اللي راه يدير autorisé؟ voilà هادي مور 55. عييت وانا طالع في التراب هذا. هنايا بداو مور 55 56 57 58 راهم بداو يخدمو شوية، بصح مازال الحالة خلوطه وصاي. نطلع من الجهة الفوقانيه. مازالت الحالة مطولة، parce que من الطريق هذه normalement تاع سيترونس كاينه طريق تدور على ال site كامل، وراه الجبل تاع تراب هذاك من الهيه من الفوق normalement يتنحى، الجبل هذا يتنحى. كاين des côtés وين مازالت الحالة روطه باش ما نكذبوش على بعضنا. هاوي ال côté تاع السيام هنايا. السيد كان معايا والله ما على بالي وراه. مازال السيد كامل مازال، parce que apparemment راهم يبريكوليو، يخدم لك ال béton imprimé عند الدخلة تاع ال bâtiment، ومن بعد يجي اللي يدخل l'installation تاع الماء يكسر يعاود يدخل، ومن بعد يجي اللي يدخل l'installation تاع الغاز يزيد يكسر يعاود يكسر ال béton imprimé هذاك ويدخل. كسروا التروطوار، كسروا الدخلة تاع les bâtiments، كسروا. ربي يهدينا ويهديهم ان شاء الله. هذا واش نقول. هذه خوتي تلي فوق السيام على باليش تاع واش ربي لي 70. 12:38. Voilà كاين خدمة شوية منها. الناس ما تشوفش ال bâtiment تاعك، شوف ال site كاع، parce que مش راح يسربي لك وحدك. كي تصيب ال bâtiment تاعك fini ما راحش يسربي لك وحدك، ما راحش يسربي لك. Déjà tuyau تاعك تاع الماء وتاع الغاز وتاع كذا راه جايز على شحال من بلاصة، ما تعيطوليش هكا. شوفوا ال bricolage تاع الصح. هاي ليك وين ال bâtiment تاعي. voilà شوفوا ال tuyau تاع الماء راهو جايز، هاوليك الماء راهو جايز. au lieu في عود الا جوز ال tuyau تاع الماء من تحت، باش يجوز ال tuyau تاع الماء من تحت شوفوا وين راهو خارج تما automatiquement. وهذه فيناوها، هذه grille فيناوها مور ما كان tuyau هنايا تما automatiquement. دوكا راح يعاود يكسر هذه باش يجوز ال tuyau من تحت. Voilà normalement béton imprimé جوز tuyau باش دير béton imprimé. هي الحمار هي اللي خدمت هذه، هي اللي فينيت هذه. Normalement جوز ال tuyau باش تفيني، ماشي تفيني وال tuyau طالع من فوق باش تعاود تكسر جوز ال tuyau. Un autre problème هاوليك هذه ما على باليش تاع واش، هذا دايرينها في الدخلة سوا سوا في الدخلة، ما على باليش هذه وشنو. Voilà عاود ال tuyau تاع الملاحق. بصح هنا شوف les problèmes هذاك كاع. Voilà هاك شوف ال problème كيف. شو نعيط نكوبي ال live نعيط للسيد ونعاود لكم.